في الفيديو ده جبت لكم مقطع المؤثرات الصوتية. المؤثرات دي خاصة بلعبة ماينكرافت. انا دلوقتي عرضت لكم اهم المؤثرات الصوتيه بالنسبه لي. في مؤثرات صوتيه تانية كتير هتلاقوها، وانا ما قدرتش ان انا اعرضهم عشان هياخدوا مني وقت كتير جدا في المونتاج، فانا بس بعرض لكم شويه حلوين جدا، وبعد كده تستكشفوا انتوا الباقي مع نفسيكم. وبس كده.